بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده يا جماعه مش جايين باي وصفه او خلطه، احنا جايين اقول لكم على اللي حصل معايا في الطيور. ليا حوالي اسبوع انا الطيور بتاعتي تعبانه، والحمد لله يا رب قدر الله ما شاء فعل. زي ما انتم شايفين في الفيديو، حسبي الله ونعم الوكيل في اللي كان السبب. البط ده يا جماعه هو اللي باقي عندي، كما على حبه كانت تاني هوريهولكم. بس البطايه اللي قدامكم دي شكلها تعبان، هحط لهم دواء دلوقتي تاني. البط المسكوف مش فاضل منه الا الخمس بطايات دول، منهم 2 يعتبر بيموتوا زي ما انتم شايفين. البطايه دي والبطايه دي حسبي الله ونعم الوكيل في اللي كان السبب. جاب طيور عيانه ودخلها عنده، وناس جيراننا يعني جنبيه في نفس الشقه اللي جنبي. مرات عمي جابت طيور تعبانه، عيت الطيور عنده، وبطه هي خف او طيوره هي خف. زي ما انتم شايفين الوز بتاعي عمل ازاي. طبعا كنت ناوي اعمل عليهم فيديوهات، مش ناقص بس غير الوزه دي والبطه دي. الوزه ديت هتصبح الصبح الاقيها بتلف زي دي كده اهي، حتى هي واقفه محزوزه شويه. مش فاضل عندها غير فرختين 2، يعني فرخه اهي وفرخه تانيه هلاقيها جوه. بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. كويس انها جت على قد كده الحمد لله. الاوضه ديت كان فيها الفراخ البيضاء، الحمد لله بعتها، وحطيت فيها كان عندي فراخ سليمه ما عيتش، حطيتها فيها قلت لحد ما الفيروس يمشي من الصاله. الفراخ اللي كانت في الصاله مع الوز، جيت النهارده لقيت فيهم ميت. السليم رحت ذبحه، والتعبان والله انا رميته صاحي. كان السليم كان مصحصح وحلو، ذبحناه زي الفل ما فيهوش حاجه. مش عارف الفرخه التانيه راحت فين، تلاقيها ماتت في اي حته. وبرده مش فاضل الا البط دي اللي عندي. طبعا انا ليا كام يوم ما بكنس ولا بوضب ولا اي حاجه. نفسي مسدوده من هنا بصراحه. بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، وحسبي الله ونعم الوكيل في اللي كان السبب. انا ما بيصعبش عليا، ما صعبش عليا في كل ده الا البط المسكوفي وقبليه الوز دي، لان الوز ده انا بحبه وطير جميل جدا وخلوق جميل جدا. انا ليا تاني سنه بشتريه وماليش حظ فيه بس كده. يا جماعه بالله عليكم نستخدم رافع مناعه كتير الايام الجايه، ومضادات فيروسات وحاجات كده. مع ان انا كنت بستخدم، بس عملت اللي عليا والحمد لله على كل حال. وربنا يكفيكم شر اللي حصل لي، وان شاء الله خير للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معلش يا جماعه انا صوتي بس واطي عشان عندي برد، فمعلش يعني. سلام عليكم.